بسم الله الرحمن الرحيم। शोबा हिफ़्ज़ के तालिब इल्म मोहम्मद कासिम को मैं दावत देता हूँ कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएँ और कुरान मजीद की तिलावत सुनाएँ। मोहम्मद कासिम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارع المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.